حريه، انا اريد اعيش حريه. يعني ضربناها قبل كم يوم انا ووالدها، يعني قتلناها جوا ايدينا. لا اله الا الله. بس هي يعني مصرة بان هي تسوي هذا صح. لا حول ولا قوة الا بالله. يعني ضربتني سيد، ضربت، يعني غلطت على والدها، دعت علي، يعني سيد حيل مأذيتنا. وانا هسه مخليتها على بيت جدها، واريد ارجعها بس ما اقدر ارجعها للبيت. اسال سؤال يا ام امنه. ام امنه، اسالك سؤال. اي سيد. اقول هي محجبة؟ اي سيد، محجبه. محجب وتصلي؟ تصلي وتصوم، بس بالكلية لا، تلبس البنطلون، تدحر قميص بالبنطلون. ثاني هذا شيء حرام، ما يصير، ما يجوز. بلي. ما تقبل، تقول انا صديقاتي يسوون، يعني انا شنو اسوي؟ انت متخلفه، انت معقده، انت ما اعرف شنو هاي. يعني اكو حريه، اكو شيء، ماكو هيك بعد، ماكو شيء. احنا هسه بوقت غير ذاك وقتكم، تقول يعني. صحيح. شوفي يا ام امنه، المشكلة مشكلة الجامعات والكليات انصافا صارا اماكن تحوير الانسان وتحويله، والجماعات المنحرفه، جماعات المنزلقه، جماعات الفاسدة جاي تاثر على حال المتدينين والمتدينات بشكل او باخر. هاي بنتك صارت فريسه، صادوها كمين. البنات الغير المؤدبات، غير المحجبات، صارت كمين، وقعت في كمينهم واصبحت انسانه غير ملتزمة.